Salut mes amis, les élèves de deuxième année collégiale internationale, et soyez les bienvenus dans cette vidéo dans laquelle on va donner un schéma de synthèse pour la leçon de la reproduction sexuée chez les animaux. N'oubliez pas toujours d'abonner à la chaîne SVTPIC et partager la vidéo avec vos amis. Une autre chose, il faut prendre une feuille et un stylo pour noter les points les plus importants dans ce résumé. كما قلت تاخذوا ورقه وستيلو وتحاولوا تاخذوا النقاط المهمه في هذا لو ريزومي ديال هاد لا لوسون. Donc on commence ce résumé. Donc toujours, vous avez ici la reproduction chez les animaux. Nous avons dit pour qu'il y ait la reproduction, nous avons besoin d'un mâle et d'une femelle. Les deux sexes, ce qu'on a le même espèce. D'accord? La période de reproduction, les animaux, ما كتكونش toute l'année. Chaque animal, الفترة ديال التزاوج. Donc, هاد les animaux باش يتزاوجوا في ديك الفترة. علاش كيديروا التزاوج؟ Pour qu'il y a la génération ou la descendance. باش ما يكونش عندنا l'extinction, الانقراض. باش تكون la continuité des espèces. باش تكون استمرارية ديال les espèces. Donc, هاد الحيوانات في هاد الفترة خصهم يستغلوها باش يديروا تزاوج. كيتسمى un couplement. تزاوج. Un couplement sexuel. D'accord? Donc, باش يستغلوا هاد الفترة, il y a certains animaux تيديروا واحد الافعال دي زاكت كيدل باللي هاد الحيوان في فتره التزاوج. باغ اكزومبل لا فيميل il secrète ولا il libère ان اودور, واحد الرائحه. ملي هاد لو مال تيشمل داك الرائحه تيعرف باللي راه ديك الفتره ديال في الانثى كتكون فتره التزاوج. داكور؟ دونك لو مال بارفوا كيدير لا بورسويت, المطارده ديال لي فيميل, ولا تا هو تيفرز اون اودور. دونك كلهم هاد العمليات لي زاكت اللي كيديروا سواء لا فيميل ولا لو مال كتسمى لا باراد نوبتيال. شكون هي لا باراد نوبتيال؟ هما دي كومبورتمون سيكسويل pendant la période de rue, يعني la période de l'accouplement. علاش كيديروا هاد الافعال؟ pour le rapprochement, باش يديروا التقارب باش يديروا التزاوج. pour le rapprochement et l'accouplement. D'accord? Très bien. Ou là, pour que le mâle attire la femelle, ou là, la femelle, elle attire le mâle. Très bien. Nous avons dit, le mâle, il produit, ou là, il libère les gamètes mâles. Ou c'est les spermatozoïdes. Et la femelle, elle libère les gamètes femelles. Les huma, les ovules. شكون هما l'organe اللي كيعطيونا لي سبرماتوزويد؟ عند لو مال ce sont les testicules, الخصيات. وعند لا فيميل les ovaires. D'accord? Très bien. هذه la première chose. نعرف بلي لو مال تيعطينا لي سبرماتوزويد et la femelle كتعطينا les ovules. هاد لي دو سيلول reproductrices كيتسموا خلايا توالدية. باش خصو يوقع عليهم خصهم يتلاقاو. هاد العملية سميناها لا fécondation. Donc, ملي تيتلاقى لو مال مع لا فيميل كيوقع لاكوبلومون. لو مال تيعطينا لي سبرماتوزويد, لا فيميل كتعطينا لي زوفول. هاد جوج خصهم يتلاقاو. هاد لي زوفول مع لي سبرماتوزويد ملي تيتلاقاو تيوقع لا فيوزيون, سي اندماج. لا فيوزيون ولا لونيون ولا لا رونكونتر, تلاقي دان سبرماتوزويد افيك ان اوفول كتسمى لا fécondation. D'accord? Très bien. عندنا جوج الانواع ديال لي فيكونداسيون, اكسترن ولا انترن. فوقاش تنقولوا اكسترن؟ lorsque il y a la rencontre ديال هاد لي سبرماتوزويد مع لي زوفول à l'extérieur de la femelle. يعني ما كيديروش تزاوج, كيتلاقاو هاد الحيوانات المنويه مع لي زوفول تيتلاقاو برا ديال لا فيميل, ماشي في الداخل ديال لا فيميل. ماشي داك الحيوان تيوقع لها كوشمون تتحمل, لا, تجي الانثى كتحط لي زوفول بحال الاسماك في الماء, وتيجي الذكر تيلوح عليها لي سبرماتوزويد وتيتلاقاو هاد جوج في الماء.
برا ديال لا فيميل. دونك كتسمى لا فيكونداسيون اكسترن. Puis on a la fécondation interne, c'est la rencontre des spermatozoïdes مع les ovules à l'intérieur de la femelle, ou là تنقولوا à l'intérieur de l'appareil génital de la femelle, يعني الداخل ديال الجهاز التناسلي الأنثوي، ولا تنقولوا à l'intérieur des voies génitales de la femelle داخل المسالك التناسلية الأنثوية. Très bien. Toujours, la fécondation كتعطينا la formation d'un œuf. التعريف ديال la fécondation c'est quoi? Si la fusion ou l'union d'un spermatozoïde avec un ovule pour former un œuf. باش يعطيونا l'œuf. هاد l'œuf شنو تيوقع ليها؟ سواء كتكون à l'intérieur de l'organisme يعني la femelle ولا كتكون à l'extérieur de la femelle. D'accord? Donc هاد الحيوانات اللي كيحطوا البيوض بحال لي بول بحال لي غونوي بحال لي بواسون تيكونوا البيوض برا. دونك الجنين تيكبر في الداخل في البيضه في برا ديال لا فيميل كيتسموا دي زانيمو اوفيبار حيوانات بيوضه. ils pondent les œufs في le milieu extérieur. D'accord? Très bien. وعندنا par exemple les vaches ou le bou, la chèvre, etc. Ce sont des animaux vivipares. Pourquoi on dit vivipares? Parce que كتسمى حيوانات ولودة يعني تدير l'accouchement. تيوقع لها الحمل à l'intérieur de la femelle. D'accord? Très bien. هاد الحيوانات الولودة ملي كيتزاد لو نوفوني داك لو بوتي اللي كيتزاد لومبريون تيكون جنين ملي كيتزاد تيتسمى لو نوفوني المولود الجديد. هذاك اللي كيتزاد il ressemble à ses parents كيشبه في الابوين ديالو غير هو تيكون صغير. دونك تيكبر عادي كيتسمى ديفلوبمون ديريكت. فوقاش كنقولوا ديفلوبمون ديريكت؟ lorsque le nouveau-né ressemble à ses parents ملي كيتزاد لو بيتي كيشبه الابوين. بوي عندنا هاد لي زانيمو اوفيبار بحال لا غرونوي ملي كيتزاد لو تيتار الشرغوف ما كيشبهش لا غرونوي تيشبه لي بواسون. دونك اش كيوقع ليه؟ تيوقعوا ليه تحولات ترانسفورماسيون سميناهم لا ميتامورفوز. هاد التحولات تيبانوا ليه لي بات ديالو بو كتحيد ليه لا كو اكسيتيرا. دونك عاد تيولي تيشبه في لا غرونوي عاد تيكبر كيتسمى ديفلوبمون انديريكت. شكون هو ديفلوبمون انديريكت؟ lorsque le nouveau-né ne ressemble pas à ses parents ou تيوقعوا ليه دي ترانسفورماسيون عادي يعطينا ان كوا ان بوتي اللي كيشبه لي بارون. دائما في هاد لي ديفلوبمون انديريكت تتكون لا ميتامورفوز. شكون لا ميتامورفوز؟ سي لا ترانسفورماسيون انسومبل دو ترانسفورماسيون اللي تيوقعوا داك لو نوفوني عاد تيولي يشبه لي بارون. وعندنا سيغتان زانيمو اوفيبار بحال لي بول ملي كيفقس البيض ليكلوزيون دي زوف تيخرج منهم دي بوسان الكتاكيت. واش كيشبهوا لي بارون؟ وي كيشبهوا لي بارون. دونك كيتسمى ديفلوبمون ديريكت. داكور؟ دونك خصنا نرد البال انه لا ريبرودكسيون سكسي خص يكون عندي لو مال اي لا فيميل. لو مال تيعطيني سبرماتوزويد، لا فيميل كتعطي لي زوفول. هاد لي دو سيلول خص يوقع لهم لا رونكونتر ولا لونيون كتسمى لا فيكونداسيون، اما في برا لا فيكونداسيون اكسترن ولا في الداخل ديال لو فيميل لا فيكونداسيون انترن. هاد لا فيكونداسيون دائما كتعطينا لا فورماسيون دان لوف. هاد لوف اما تيكون برا ديال لا فيميل اما تيكون في الداخل ديال لا فيميل. دونك الجنين اما تيكبر في لوف اما تيكبر في الداخل ديال لا فيميل. دونك هادو اللي تيكبروا في الداخل ديال لا فيميل كيتسموا دي زانيمو فيفيبار، وهادو اللي تيكبروا في برا ديال لا فيميل à l'intérieur des œufs كيتسموا دي زانيمو اوفيبار. دونك هاد لي زانيمو اوفيبار اما تيتزاد لو نوفوني تيشبه لي بارون تيوقع ليه ديفلوبمون ديريكت، اما ما تيشبهش لي بارون تيوقع ليه ديفلوبمون انديريكت. ولي زانيمو فيفيبار توجور عندهم ديفلوبمون ديريكت. دونك هذا هو التلخيص ديال هاد لا لوسون. دونك غادي تعاود الفيديو مزيان وتسجل النقاط المهمه، وملي تفهم هذا لا ريزومي غتفهم الدرس مزيان. دونك n'oubliez pas toujours de partager la vidéo et abonner à la chaîne SVT Peak. وما تنساوش تحطوا لنا un like et je vous remercie une autre fois. Bonne chance à tous.